أنظر نحو السماء وأهمس. ربما يوما ما تتوقف الأمور عن كونها مستنزفة بهذا الشكل. ربما يوما ما لن أضطر للتخطي. أنظر نحو السماء وأحاول أن أخلق بداخلي أملا، ولكن هزيمتي من أكثر الأمور التي أحببتها تدفعني بعيدا عن أي أمل. أتساءل بكل مرة أبكي جراحي، كيف يمكن أن نتأذى بهذا الشكل من أمور أحببناها بكل ما لهذه الكلمة من معنى؟ كيف يمكن أن نرى الحياة في أمور تكون دافعا بنهاية الأمر إلى كره هذه الحياة؟